السلام عليكم متتبعي قناة ديكور روبيو édition. معكم هذا الصالون جديد بهذا الشكل جديد بهذه الخدمة اللي كيف تشوفوا معنا، اللي جا كله matelassé على الطريقة هذه مع l'éponge والعود والتفريشه اللي كتشوفوا معنا بهذا الشكل noir، وهاد الطويبلات اللي جاو على هذا الشكل هذا بهذه الزواقه ديال الخشب، والزجاج اللي درنا ليهم noir. خدمة ديال التوب كتشوفوها جات على هاد الطريقة هذه. les coussins جاو بهذا الشكل هذا. نتمنى يعجبكم وما تبخلوش علينا ب j'aime، واللي ما اشتركش يشترك في القناة ويخلي لنا شي تعليق فيه دعيوه ديال الخير. كان هذا الفيديو ديال هذا الصالون، جينا نوريوكم الخدمة ديالنا كيفاش تنخدموا، ويعني المنتوج ديالنا كيفاش كيكون، والتوصيل راه كيكون جميع المدن. واللي بغى شي حاجة يتصل بينا في الرقم اللي كتشوفوه على الشاشة، ومرحبا.